السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديده، وصفه حلوة الباي ولا البابا. وكما راكم تشوفوا فيها راهي تبان تشهي، même في le goût غادي بزاف تعجبكم كون تجربوها. نبداو في الوصفة تاعنا، بسم الله. هنا في ال récipient درت زوج حبات تاع بيض، رشه تاع ملح، خلطهم مع بعض وزدت كاس تاع سكر. الفيديو ما تسجليش. زيدوا نص كاس تاع زيت، كاس تاع ماء مبشور، حبه تاع ليمون وحبه تاع الليم هذيك عصروها وديروها في الكاس، تجيكم قد نص كاس تاع عصير ليمون. زيدوها عليهم وخلطوا كلش مع بعض. من بعد نزيدو كامل النواشف. عندنا نص كاس تاع فرينه، كاس تاع chapelure، كاس تاع سميد رطب، رطب كاع ما ديروش ال moyen، لازم يكون رطب. زيدوا عليهم كاس تاع noix de coco و1.5 خمارة تاع الحلوى، خميره الحلوى. بعد ما نضيفو كامل هادوك النواشف نخلطو كلش مع بعض، نعمرهم في les moules تاوعي بعد ما كنت دهنتهم بالدهان. وهنا البنات نعطيكم معلومه، انا استعملت زوج حبات بيض، درت كاس صغير تاع لاتاي. نتوما الا استعملتوا 4 تاع بيض ديروا كاس كبير يكون فيه 220 مليلتر. كيما شفتوا بعد ما عمرتهم دخلتهم يطيبوا ومن بعد شربتهم. نتوما تقدروا تشربوهم بال sirop تاع البرقوق ولا اللحم الحلو. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. نلتقي في وصفه واحدة اخرى ان شاء الله. باي باي.